السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نكملوا لا بارتي ديال لي زومبران انديفي وغادي نشوفوا لو كا اللي كتكون فيه لا تي في. في لا فيديو اللي فاتت شفنا كيفاش كنديروا لو طابلو دامورتيسمون ديال لي زومبران انديفي بلي 3 موداليتي دو رومبورسمون. دونك الناس اللي ما فاهمينش لي زومبران انديفي يتفرجوا في لا فيديو اللي قبل من هادي عاد باش يدوزوا لهاد لا فيديو. في هاد لا فيديو غادي نبداو ديريكتومون بان اكزرسيس. عندنا ان امبران ديال 420 الف درهم رومبورسابل سور 5 ans اوتو انويل دو 11%، وعندنا لا تي في ديال 10%. الحاجه اللي زايده في هذا ليكزارسيس على داكشي اللي كنا كنشوفو من قبل هي لا تي في. وقلنا في لي فيديو اللي دازو راه لا تي في في لي زوبيراسيون فينونسيير راه كانت 7% شحال هادي. دونك الا خدمتو دي زيكزارسيس قدام راه تقدروا تلقاو فيهم ان طو ديال 7%، ولا تي في اللي كتطبق دابا على لي زوبيراسيون فينونسيير راه هي 10%. دونك في هذا ليكزارسيس طالبين منا نديرو لو طابلو دامورتيسمون بدو موداليتي دو رومبورسمون: remboursement par annuité constante ou remboursement par amortissement constant. نبداو بلو remboursement par annuité constante. في لا فيديو اللي فاتت فاش خدمنا لو كا ديال لو remboursement par annuité constante قلنا اول حاجه كيخصنا نديروها هي نحسبوا لانويتي، ولكن لو كا اللي كنا خدمنا ما كانش فيه لا تي في. دابا عندنا لا تي في، دونك اول حاجه خصنا نديروها هي نحسبوا لو طو دانتيغي تي تي سي. اشنو كنعنيو بلوطو دانتيغي تي تي سي؟ راه هو واحد لوطو دانتيغي وزايدين عليه لا تي في، باش ملي نحسبوا لانويتي كتكون داخله فيها 10% ديال لا تي في. واللي خصنا نعرفو هو ان لا تي في راه كنخلصوها غير على الفائده. ملي كتسلفنا لا بنك راه ما كنخلصوش لا تي في على داكشي اللي سلفاتنا يعني لو كابيتال، ولكن كنخلصوها غير على لي زانتيغي، يعني 10% ديال لانتيغي ماشي 10% ديال لو كابيتال. دونك لو طو دانتيغي تي تي سي باش نحسبوه كناخدو لو طو دانتيغي اللي هو 11% في هاد ليكزارسيس وكنضربوه في 1.1. 1.1 راه كتعني ان لو طو غادي يتزاد ب 10%، يعني 11% فوا 1.1 غادي تعطينا ان طو دانتيغي تي تي سي اللي غادي يساوي لينا 12.1%. دونك لانويتي في بلاصه ما غادي نحسبوها ب 11% غادي نحسبوها ب 12.1. دابا نقدروا نحسبوا لانويتي ديالنا بلا فورمول ديال لانويتي، ولا فورمول ديال لانويتي راه هي سي 0 فوا اي على 1 موان 1 بلس اي على بويسونس موان ان. وغادي نعوضوا في لا فورمول ديالنا. لو كابيتال امبرانتي هو 420 الف درهم فوا لو طو دانتيغي تي تي سي اللي يلاه حسبناه راه هو 12.1% ولا 0.121 مقسومه على 1 ناقص 1.121، وغادي نديرو على بويسونس موان 5 حيت عندنا 5 ديال لي بيريود. غادي تعطينا ان انويتي اللي كتساوي 116886، وهذه هي لا سوم اللي غادي نبقاو نعطيو لا بنك في كل عام لواحد المده ديال 5 سنين. دابا عاد غادي نقدو نحطو لو طابلو دامورتيسمون ديالنا. هنا غادي نعطي ان طابلو دامورتيسمون ديتايي باش نعرفو كل حاجه منين جات. لو طابلو دامورتيسمون راه ما كاينش ان طابلو دامورتيسمون ستوندار، راه تقدروا تلقاو اون كولون زايده ولا اون كولون ناقصه على حساب لو بروف ديالكم. دونك عندنا ان طابلو فيه لو كابيتال ريسبوندو ديبي دو بيريود، عندنا اون كولون ديال لانتيغي العادي اللي هو 11%، عندنا اون كولون ديال لا تي في، عندنا اون كولون ديال لانتيغي تي تي سي اللي حسبناها من قبل اللي هو 12.1%، وعندنا لانويتي لامورتيسمون ou le capital restendu de fin de période. لا بنك سلفاتنا 420 الف درهم، هذا هو لو كابيتال ديال لا بروميير بيريود. لانتيغي ديال لا بروميير بيريود راه هو 420 الف درهم فوا 11%، غادي تعطينا 26 الف درهم و200. هذا لانتيغي سون تي في. باش نحسبوا لا تي في ديال لا بيريود راه هي لانتيغي دو لا بيريود فوا 10%، يعني 26 الف درهم و200 مضروبه في 10% غادي تعطينا 4620. لانتيغي تي تي سي راه هو لانتيغي بلوس لا تي في، يعني 46200 زائد 4620 غادي تساوي لينا 50820. ولا نقدروا نحسبوها بطريقه ثانيه اللي هي لو كابيتال 420000 درهم ونضربوه نيشان في لوطو دانتيغي تي تي سي اللي حسبناه في الاول اللي هو 12.1%. دونك 420000 درهم فوا 12.1% غادي تعطينا نفس الحاجه، يعني نفس لو مونطون اللي هو 50820. ندوزو لامورتيسمون. كيف ما شفنا من قبل راه فاش كيكون عندنا لو رومبورسمون باغ انويتي كونستانت راه لامورتيسمون كيساوي لانويتي موان لانتيغي. في هذه الحاله غادي ناخذوا لانتيغي تي تي سي
هي 116,000 درهم و800.86 ناقص 50,820 غادي تعطينا 56,980.86. غادي يبقى لينا لو كابيتال ريستوندو دو فان دو بيريود راه كيساوي لو كابيتال دو ديبي دو بيريود موان لامورتيسمون 420,000 درهم ناقص 65,980.86 غادي تعطينا 354,019.14. وهاد لو كابيتال ريستوندو دو فان دو بيريود راه هو لو كابيتال ديال لا دوزيام بيريود اللي غادي نحسبو بيه عاوتاني لانتيغي ديالو وغادي نكملو لو طابلو دو لا ميم ميثود. ندوزو دابا لا دوزيام موداليتي اللي هي لو رومبورسمون باغ امورتيسمون كونستون. هنا غادي نخدمو عاوتاني بلي ميم دوني و لو ميم طابلو دامورتيسمون و لو ميم طو دانتيغي تي تي سي اللي حسبناه من قبل واللي هو 12.1%. دونك اول حاجه غادي نديروها هي نحسبوا لامورتيسمون. وكيف ما كنعرفوا ان لامورتيسمون فهاد لا موداليتي دو رومبورسمون راه كيساوي لو كابيتال انيسيال على لو نومبر دو بيريود، يعني 420,000 درهم على 5 غادي تعطينا 84,000 درهم. ونحطوا لو طابلو دامورتيسمون ديالنا. دونك لو كابيتال ريستوندو دو ديبي دو بيريود راه هو 420,000 درهم. لانتيغي ديال لا بيريود راه هو لو كابيتال فوا 11% واللي غادي تعطينا لانتيغي سون تي في. وغادي خصنا نحسبوا ليها لا تي في ديالها اللي هي 10% من لو طو دانتيغي واللي كتساوي 46,200 فوا 10% واللي غادي تعطينا 4,620. وإلا زدنا لا تي في على لانتيغي غادي تعطينا لانتيغي تي تي سي اللي غادي يساوي لينا 50,820. ولا نقدروا نحسبوه ديريكتومون بلا دوزيام ميثود اللي هي لو كابيتال فوا لو طو دانتيغي تي تي سي كيف ما شفنا من قبل 420,000 درهم في 12.1% وغادي تعطينا لو ميم ريزولطا اللي هو 50,820. لامورتيسمون حسبناه من قبل واللي هو 84,000 درهم. وإلا بغينا نحسبوا لانويتي راه هي لامورتيسمون بلوس لانتيغي تي تي سي 84,000 درهم زائد 50,820 غادي تعطينا ان انويتي اللي كتساوي 134,000 درهم و820. ولو كابيتال ريستوندو راه هو لو كابيتال انيسيال 420,000 درهم ناقص لامورتيسمون 84,000 درهم غادي يعطينا 336,000 درهم. وغادي نكملوا لو طابلو دامورتيسمون ديالنا بنفس الطريقه. دابا غادي نشوفوا ان دوزيام كا. غادي ندخلوا لو سيت ديال واحد لا بنك كوميرسيال وغادي نديروا ان سيمولاسيون دو كريدي بحال بغينا ناخذوا ان كريدي على كونسوماسيون. مثلا بغينا نتسلفوا واحد لا صوم ديال 100,000 درهم لو طو دانتيغي انويل غادي نديروا 6% وغادي نرجعوا هاد لو كريدي مثلا فواحد المده ديال عام 12 شهر. ولا بروميير مونسياليتي غادي نخلصوها في لو موا الاول، يعني ما غاديش يكون حتى شي ديفيري حتى من بعد وغادي نشوفوا الفرق ملي كيكون عندنا دي موا دو ديفيري. دونك بهاد لي كونديسيون باش نستافدوا من واحد لو كريدي ديال 100,000 درهم غادي خصنا نعطيو لا بنك 8,634.25 كل شهر لواحد المده ديال 12 شهر. غادي ندخلو نشوفوا لو طابلو دامورتيسمون باش يعطينا بلوس دو ديتاي. دونك كيف ما قلنا راه ما كيكونش عندنا ان طابلو دامورتيسمون ستوندار. فهاد لو طابلو بادين لينا بلا مونسياليتي هي الاولى واللي كنا كنسميوها لانويتي ملي كانت عندنا لا بيريود انويل. عطينا لانتيغي ولا تي في ولا امورتيسمون ولو كابيتال ريستوندو دو فان دو بيريود. دونك اول حاجه غادي نشوفوا هي كيفاش دارت لا بنك حتى حسبت هاد لا مونسياليتي ديال 8,634.25. هنا عندنا ان طو لي انويل وعندنا لا كابيتاليزاسيون مونسيويل. وكيف ما قلنا من قبل راه لو طو خصو يكون بحالو بحال لا كابيتاليزاسيون، يعني خصنا هاد لو طو انويل نرجعوه لان طو مونسيويل. في لو كور شفنا دو ميثود باش نحولو لو طو. شفنا لا ميثود ديال لو طو بروبورسيونيل ولا ميثود ديال لو طو ايكيفالون. وقلنا ان لو طو بروبورسيونيل راه ديما كيكون كبر من لو طو ايكيفالون. داكشي علاش لا بنك ملي كتبغي تسلفني كتستعمل لو طو بروبورسيونيل حيت في المصلحه ديالها، وملي كنبغي انا نحط عندها الفلوس ديالي وناخذ عليهم دي زانتيغي كتستعمل لو طو ايكيفالون. فهاد لو كا حنا اللي باغيين نتسلفو من عند لا بنك. دونك لو طو مونسيويل غادي يساوي لينا لو طو انويل مقسوم على 12، يعني 6% مقسومه على 12 هي 0.5%. واش هذا هو لو طو اللي حسبات به لا بنك لا مونسياليتي؟ لا ريبونس هي لا، حيت عندنا لا تي في. دونك غادي مازال خصنا نضربو هاد لو طو في 1.1 كما درنا في ليكزارسيس اللي قبل من هذا باش يولي عندي ان طو تي تي سي.
دونك 0.5% فوا 1.1 غادي تعطينا ان طون مونسيوال تي تي سي ديال 0.55%. دابا عاد غادي نقدو نحسبو لا مونسيواليتي بلا فورمول ديال لانويتي اللي كنستعملو ديما. لو كابيتال امبرانتي اللي هو 100,000 درهم مضروبه في 0.55% ولا 0.0055 على 1 ناقص 1 زائد 0.55% على بويسونس موان 12، حيت قلنا ان لا دوغي دو رومبورسمون راه هي 12 شهر ولا كابيتاليزاسيون راها مونسيوال. غادي تعطينا اون مونسيواليتي ديال 8634.25 درهم. من بعد عطينا ان انتيغي ديال 500 درهم واللي هو لو كابيتال فوا لو طون مونسيوال اللي هو 0.5%، غادي تعطينا 500 درهم، واللي على لا باز ديالها غادي نحسبوا لا تي في، وقلنا راه لو طو ديال لا تي في راه هو 10%، دونك 500 درهم فوا 10% هي 50 درهم. دونك لي ميم دوني اللي عطينا في هذا لو طابلو دامورتيسمون، ونقدروا نلقاو ان طابلو دامورتيسمون اللي جامعين فيه هاد لي دو كولون ومسمينهم انتيغي تي تي سي. وفي هاد الحاله الانتيغي تي تي سي راه غادي يساوي لنا 100,000 درهم اللي هي لو كابيتال فوا لو طو تي تي سي اللي حسبناه في الاول اللي هو 0.55%، واللي غادي تعطينا 550 درهم، يعني لانتيغي بلوس لا تي في. و فوا عرفنا كيفاش نحسبوا لا بروميير لين، راه نقدروا نحسبوا لو طابلو كامل. نمشيو دابا نرجعوا لا سيمولاسيون اللي درنا وغادي نديرو 2 موا دو ديفيري. دونك هنا كما كنشوفوا تبدلات لا مونسياليتي، واخا ما بدلنا حتى حاجه في لي دوني الاخرين، مازال لو ميم كابيتال لو ميم طو ولا ميم دوغي. الحاجه اللي تبدلات هي زدنا 2 موا دو ديفيري، يعني لا بنك غادي تسلفني في لو موا 1 وما غادي نبدا نعطيها انا لي مونسياليتي ولا لا تريت حتى دوز 2 موا. ولكن ملي لا بنك تقول لي خذ ان كريدي وسير حتى دوز 2 موا ولا 3 موا عاد باش تبدا تخلص ليا لي تريت، راه لو كريدي كيتقام عليا غلا، حيت لا بنك كتحسب عليا لي زانتيغي في هذوك لي 2 موا دو ديفيري، وما كتعتبرش راسها سلفتني 100,000 درهم، ولكن كتعتبر راسها سلفتني 100,000 درهم زائد لانتيغي ديال لي 2 موا دو ديفيري. وهذاك الشيء اللي غادي يخرج لينا هو اللي غادي تعتبروا لا بنك انه كابيتال انيسيال سي زيرو، اللي غادي تحسب على لا باز ديالو لا مونسياليتي بنفس الطريقه اللي حسبنا بها لا مونسياليتي الفوق. دونك هنا غادي نكونوا سالينا هاد لا فيديو، وغادي نحاول نحط لكم دي فيديو اخرين فيهم دي زيكزارسيس. السلام عليكم.